ايجابية هي la grinta اللي تكلمت عليها، parce que il fallait que نوريو لهم بلي اليوم جينا باش نربحوا. هذا هو ال langage في ال football، كي تكون معاهم dur les duels في كلش. هذا c'est un message les Jordaniens وحده. ثانيا كيما قالوا جماعه، malgré تمشي البالون وتدوميني من جهة وحده، يعني déséquilibre. l'adversaire واش يدير؟ شاف بلي ال couloir gauche تاعنا هو اللي راهو يتحرك بزاف وملهي ما كاش راكده، يبدا يديكالي هكذا شوية باش يغلق لك كاع ال passage هذاك باش تروح. mais كي يكون ال couloir droit يتحرك وال gauche يتحرك، كل واحد يعس المنطقة تاعو، ومن بعد تولي انت les individualités هما يتغلبوا ولا joue en collectif انت تتغلب عليهم. mais هذه اللي خلاتنا ما نسجلوش بزاف اهداف، هذه واحده. في المرحلة الاولى. ثانيا، lorsque انت قلت 72% استحواذ، possession تاع الكره، انت كي كنت في هذه كان بصح هما سجلوا الاولين. y avait une faute تاع زروقي، تقول لي كما قال سمير صدموا عليه خمسة ولا. un milieu terrain il est censé être un joueur très intelligent. هذا هو ال milieu، انا نعرف هكذا ال football. ماشي كيما عندي. عندك جاو صدموا عليك، انا نبروفوكي la faute، نروح نسي نراوغهم، ندخل في وسطهم باش ندير la faute، l'arbitre معايا. y a beaucoup de solutions. un milieu terrain faut qu'il soit intelligent. ما تقول لي يجي ندير واحد يدافع ولا ندير هذه، انا ما تدخليش في الراس. على كل حال، انا علاش ما كريناش beaucoup d'occasions ولا علاش ما سجلناش بزاف؟ حنا شفنا مازا ك numéro 10 دار الواجب تاعو، يتحرك partout. بصح une équipe شكون اللي ياليمونتي ويكريي les espaces ولا le surnombre؟ c'est les milieux terrain. هما اللي ياكسيليري، هو اللي يدير l'un-deux باش يكسر الاخر pour créer le surnombre، c'est-à-dire كتقول بالعربي اعتاد مش عارف. يكون تفوق عددي. تفوق عددي باش تعطي les attaquants هما يكملوا يفينيو. ما كاش تلعب انت ب un مازا 10 او يدير كلش. بصح وزروقي وبوداوي il faut qu'ils participent هذوما. بوداوي دار les deux passes هذوك تاع اي deux passes، هذيك deux passes، دوك انت ديرها deux passes. لا، ما نديرهاش أنا. لا لا، ديرها دوك على الكبر، زاوي على الكبر يمدها تجي، لان la technique تقعد وال physique يروح. mais انا نحتاج بوداوي يبارتيسيبي l'attaque، يراوغ، يعطي c'est pour ça، c'est pour. يلعب مع محرز، يلعب beaucoup plus مع محرز، يعطي له يجيب، يلعبوا triangle كيما لعبوا ال couloir gauche، يلعبوا de la même manière. مع ايت نوري مع مازا و كيف، فهمتني؟ واسمو كي زروقي كي بوداوي، من بعد يدخل بن طالب كيف كيف. c'est-à-dire on a l'impression نلعبوا ب un milieu terrain offensif اللي fait le jeu، بصح قاعدين هنا وهنا واش راك تعرفوا واش صرا هنا رضوان؟ هنا راك ما راكش تخلي مازا يزيد يتقوى. donc les milieux ما يلعبوش معاه، مازا يلعب مليح، ولكن لو كان يلعبوا معاه يزيد يبان اكثر، يولي يعني يلحقوه كرات. يلحقوه كرات. رغم انه علي ربما انت لاحظت وكنت تكلمت عليها في الكواليس انه دخول قويري او دخول بن بوعلي حرر قويري في الشوط الثاني. شفنا بلي قويري ولا comme milieu terrain تقريبا، يلعب en neuf et demi ولا يلعب côté gauche، mais تراجع شوية اللور. هذا ما يدل ان قويري ماهوش راس حربه. ماهوش راس حربه، نعم. واش كان يتكلم عليه دوكا على مازا؟ مازا كما قلت ما عاونوش، تعب كثير خاطر ما وجدش. c'était l'homme du match، خدا جائزة احسن لاعب. كان pouvait mieux faire، خاطر دوا شكون اللي يحكم؟ اللي عنده الكره ولا اللي ما عندوش الكره؟ اللي يحكم اللي ما عندوش الكره، هو اللي يتحكم في اللي عنده الكره. لو كان انا عندي الكره وصحابي ما يدومونديوش، انا نقعد غير ندور بها ونعيا. donc هذا هو المشكل تاعنا في وسط الميدان. تكلم لي على كي دخل الشوط الثاني، نعم. الشوط الثاني دخل بن بوعلي وتحرر قويري. البارح كي درنا l'émission واش كنت نقول لك؟ كنت نقول لك نتمنى يدخل. قلت لي لازم يدخل بن بوعلي باش نشوفوه، دوك ما نجيبوش. يشوفوه، قلت لك يعيي la défense. c'est vrai. يعييها، pressing تاعيه. تما اللي قويري يصيب روحه، لانه ينساوه، يولي يلعب en retrait باللعب تاعو هذاك les jeux courts les en triangle مع آيت نوري وكذا، اللي يصيب روحه قويري. بن بوعلي سجل هدف ايضا. سجل هدف براشتو، ولكن يعيلك بزاف les défenses. يقوم بعمل كبير. ما يخليهمش يبنيو، خاطرش البنيان تبدا من اللور، فهمني؟ دخلت تكلم لي انت على بن طالب. بن طالب كي دخل لعب مليح، كيما راك تقول انت، لعب ça va، ما نقولوا ça va par rapport par rapport الماتش اللي فات. لان كان ما يلعبش شوية les passes تاعو اللور، كان يمد شوية للقدام sur les côtés، كان يسي même خطره يمدها بن بوعلي je crois ولا شكون هذاك اللي كان en pointe. نعم، وقذف مرة حاول. si parce que بن طالب هو le jeu تاعو في ال club تاعو يلعب ك 10، هو ي avancer القدام، يمد les balles. احنا جابوه l'équipe nationale يلعب دور دفاعي، نعم. اللور كيما زروقي. هذه وحده. تكلم انت كيما كان يقول امين وعنده الحق، تا دير un joueur sentinelle كيما زروقي. على بالك le poste تاع sentinelle لازم تكون انت super intelligent على كاع صحابك، تفهم انت الكره على صحابك، لان علاش؟ انت تعرف ت intercepter، تكسر les lignes، تكسر plutôt le jeu تاع l'équipe adverse وحده. انت تعرف كيفاش ت relancer vite، لان غير كي ت récupérer ها سهل على la défense تروح demander les balles تاعك. احنا في هذا ال poste هذا ما عندناش un joueur intelligent في هذا اللي يلعب هذا الدور هذا. je ne sais pas، peut-être دركا peut-être تيطراوي هذاك peut-être. تيطراوي كثير، نعم. شفناه يخدم، يبني وكذا، peut-être هو، mais هاد les deux ما ينجموش يديروا هاد الدور، كي بن طالب كي زروقي، impossible. مانيش parfois on se pose des questions. احنا عندنا مشكل، ما نكريوش beaucoup d'occasions de but، وعندنا المشكل ال milieu terrain ما يتناسبوش في ثلاثة depuis 2 ans ولا شحال. نعم، اكثر اكثر. ولا اكثر. Il faut qu'il trouve une solution à ça. Il faut qu'il trouve une solution. ولا تلعب بواحد كيما تقول sentinelle ودير قدامه واحد باش تغلق هكذا بي، ديرهم كافي زوج sentinelles، واحد منا واحد منا، باش هذا ينجم يلعب وكي يطلع هذا يلعب، وتقعد من العسه تقعد دائما، و le reste مازاي، le reste هما اللي فينيو le jeu، parce que on n'a pas de، شوف les milieux terrain في العالم كاع تسبهم فنانين، احنا jusqu'à présent مازال. تحوس على الفنانين يعني. يعني نقول لك مازا عندنا la chance، نقولها لك انا اليوم، عندنا la chance d'avoir un مازا comme 10 ويلعب le style تاع numéro 10 تاع زمان. تاع زمان، oui. ماشي تاع دوك. ويبين لك. تاع دركا يلعبوا غير latéral، كي تشوفهم كاع 10 كاع يباسي، هو non، هو ي provoque. يبين لك سي علي، يبين لك الكره كانها سهله. سهلة. يحكم البالون تبان لك سهله. ماشي بانس يبان لك سهله، parce que الولد مأمن ب les qualités تاعو، il a confiance en lui، ما عنده 20 ans، في نفسه، يحكمها يراوغ يدور وعارف بلي ننجم لكم، وهذه اللي حنا تخص هاد les milieux terrain اللي عندنا. واش حبيت، الدفاع ايضا ماهوش فيه مشكل. وانا قبل ما تبدا la Coupe du monde قلت لك مندي يلعب titulaire كاع la Coupe du monde. قبل ما تبدا كاع هكذا يعني. قلت لي صح. صح، وانت فهم كيما حبيت. وعلي كيف على بالو؟ على باليش عليه، عندنا بالو عفايس بزاف. مصادر. مصادر. ما كان لازم نهضر. انت تكلمت قلت جماعة كاع انا نهضروا milieu terrain كيكون كدايا. ويتكلموا ثاني في زوج نفس الشيء، كيما تكلم على un milieu terrain اللي doit casser les lignes. اه خلينا. لازم ياخذ l'initiative. كيكون milieu terrain قوي يا سي رضوان، وعنده الحق خونا. سمير. سمير، la défense ما تبانش بزاف العيوب يبان. نعطيك مثال بسيط، البارسا عندهم défense قويه. علي راك البارسا. عندهم défense قويه. عندهمش défense. عندهم défense قويه، بصح عندهم milieu terrain قوي، هو بيدري، هو يروح يجيب les balles، ماشي كيما حنا يقعد زروقي قاعد يعطيها latéral. non، انت تجيب les balles، انت تبني، انت تخدم، انت دير مع les trois milieux terrain يهبلوا لك هذيك l'équipe adverse، يريح. et pourtant يلعبوا هما la ligne، هما non seulement عندهم une défense ضعيفة شوية وزيد يلعبوا la ligne. Mais les milieux terrain créent beaucoup de jeu et beaucoup d'occasions. L'animation راهي في وسط الملعب، ومن بعد يعطيو الجماعة باش يفينيو. Parfois هما كان يماركيو، بيدري ماركا، الدنيا قاعد تماركي. هذا هو ال milieu. انا واش نظن، والله يعلم، على كل حال انا نظن que كيما راك تقول انت، la défense، surtout l'axe، شوية يدير des fautes وكذا. Il faut essayer de revenir à troisième arrière central. Faut revenir كيما كان واحد الوقت قديورا، troisième arrière central. Faut mettre un حجام par exemple، واحد تاع المطرق تاع. On a besoin troisième arrière central et en même temps c'est un sentinelle، يدافع، يجيب les balles، يمدهم ويقعد باش يكسر هو les lignes بالصحة تاعو، بالقوة تاعهم، étant donné qu'on n'a pas un autre deux autres milieux terrain اللي techniquement ils sont forts، ولا عندنا الا مازا. كي وريت الشعب فرحان، الدنيا كاع، c'est très important هذه، ال moral des joueurs et tout. ولكن في ال football y a une victoire حاجة مهمة وكذايا. ولكن تكلم، مش عارف لا زاوي ولا امين اللي قال لك ما نجم زاوي قال لك ما نجمناش نخرجوا البالون، ولاو يرميو les balles في السماء وكاع ما ريساوش هكذا، فهمني؟ هنا تولي لك ثقة ما كاش. كيفاش حنا ما ننجموش نديروا كيما اي الناس، يحكمها ماندي ولا يعطي بالغالي، يجيه محرز، يجيها un autre milieu terrain اللي كليا طاك طاك ونجيو خارجين بها. هنا قصيرة. La confiance ما عندهمش، الخوف. خوف ولا. انا نحكم البالون، كيف ما نحكم البالون ونلعب او كيما يديروا كاع. علاش آيت نوري يحكمها ويراوغ ويطلع؟ وعلاه يديرها شايبي؟ وعلاه يديرها قويري؟ وعلاه مازا؟ وعلاه هذاك ال couloir يمشي وهذا ما يمشيش؟ هنا تبدا من عند الدفاع، اللي يكون عنده البالون، سواء بالسبعيني ولا مندي، déjà هو يخاف يعطي لهذاك ولا parce que كان في ال football ال vice تاع les joueurs، c'est des vicieux sur le plan négatif، c'est-à-dire يحكمها مندي ولا بن سبعيني، un joueur latéral se met، يدير روحه في position وين ما تنجمش تعطيله. C'est une manière يتخبى لك هكذا باش انت حب يقول ما تعطينيش الكره، ما يجيش يدومونديها. وهذا هو الخوف، الثقة ما كاش بين بالغالي والواحد من les défenseurs وال milieu terrain بوداوي. كيف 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 انت يا اخي البالون يلحق la moitié du milieu terrain et كي تروح لتما et après واش تروح لتما؟ راح البيت يجي، ما يروحش يجي. Il faut prendre ses responsabilités. مليحة. ولهذا كاينه حاجة نقولها، انا remarquيتها، مش عارف الجماعه، je pense que شافوها. هي دوكا النمسا، هادو النمسا راك شفتهم sur le plan physique. مليح. ما يحبسوش، يجريو مور البالون، هما كان يبريسيوك، هما كانتك، donc يعيوك في هذا الباب. هنا لو كان ما يكونش واحد كيما يدير مازا، يحط البالون ويلعب مع اصحابه ويلعبوا en triangle. الارجنتين وراهي القوة تاعهم؟ خلينا ميسي فيني، ما نهضروش عليه، mais القوة تاع الارجنتين c'est des triangles، هنا triangle، هي triangle، وين اللي يكون عند وين يروح البالون تصيب triangle هنا، وال quatrième هو ملهيها، ال troisième personne لا demander les balles. كيف احنا ما نجموش نديروها؟ ولهذا انا رايي l'Autriche يلعبوا les balles في السماء يلعبوا. انا يا واحد، انا رايي حجام، comme حجام troisième arrière central، parce que دوكا البنيان ما عندكش des milieux terrain كذا، sentinelle واسمو حجام. حجام. يعاود يرنفورسي لان يلعبوا بزاف في السماء. نقول لك sur le plan physique c'est vrai راهم كذا، ولكن نجموا لهم يا محمد. نعطيك، انا نمشي ب les exemples. الارجنتين c'est des joueurs كاع petits de taille، pratiquement كاع petits de taille. حتى في الدفاع، صحيح. كاع presque كاع petits de taille، بصح علاش نجموا لهم؟ نجموا لهم بالكرة الصغيره. Non، ماشي على، نهضر لك sur les duels الاخر. علاه pourtant صغار ونجموا لهم؟ جرينتا. Parce que ils étaient organisés، ما يخليوش beaucoup d'espace، ما يخليوش l'espace اللي باش يعياو. يخليهم يبنيو. انا نقعدوا على قد يقعدوا des triangles قراب، يولي يجري ودي course تاع ممكن 20 متر، 15 متر يجري، ويكون هو ال premier sur la balle، يكون معاك dur، تغلبوا عليهم même sur le plan duel et tout. Donc احنا نجموا، احنا هذا هو المشكل، تنظيم. تاع الفريق تاعنا ماهوش، ما شفناه مع l'Uruguay، شفناه مع la Hollande، mais مازال ما شفناش في هذا الباب. Pour ça ولا ما نجمناش ننظموا روحنا، ينجموا يغلبونا sur le plan، sur le duel، مانيش نهضر، il reste le match، c'est du 50-50. واضح على سي علي. نقول كلمة قبل السؤال ديالك. تفضل. كاع واش راهم يقولوا جماعه، c'est.